السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا في la vidéo تاع اليوم. كما راكم تشوفوا، اليوم راني ندير لكم في المونتاج برا. خواتاتي، كنت موجده la vidéo كاع وكان باقي لي غير المونتاج، وهنا كي جيت للغابه هي عجبني الجو تاعها وعجبتني النظرة تاعها، هي كنت ندير خواتاتي هكا فيديو خفيف ظريف. كي راكم نتوما؟ سمحوا لي طولت عليكم، هذه غيبه، كنت لاهية شوية على ديك ما حطيت لكمش les vidéos، مع تاني les vues راهم قلال خواتاتي و les j'aime راهم قلال، على هذيك مانيش نبغي نحط دائما. كشغل كي نصيب les vues قلال يطيح لي ال moral. ان شاء الله اللي دخلت عندي جديدة للقناة ما تنساش دير abonner وتفعل الجرس وديري les j'aime باش هكا يوصلها كل جديد. روحوا معايا، تبعوا معايا فيديو تاع اليوم خواتاتي، خفيف ظريف. ما بغيتش نكثر عليكم بزاف، ما طولتش عليكم، غير بغيت نطلع عليكم بهاد la vidéo خفيفة ظريفة. وهنا حبيباتي هذه مع الصباح نط كيما العادة والعوايد، دائما وابدا نشارك معكم القهوة تاعي. كيما راكم تشوفوا، تعرفوني انا من عشاق الكاطو تاع الشري، نبغي بزاف الكاطو تاع الشري. بصح هاد المرة درت هذه الكيكه، جات بزاف بزاف بنينه وبزاف خفيفة. في الفيديو القادمة ان شاء الله نشارك معكم الوصفة. شوفوا غير بالمغرف، ديروا العبر غير بالمغرف خواتاتي، تجيكم ولا اروع. شوفوا كي تجي عالية وتجي هشيشه وبزاف بزاف بنينه، تجي خفيفة خفيفة ريشه خواتاتي، ما تشبعوش منها وتقطع لكم كمية كبيرة. ان شاء الله في الفيديوهات القادمة ان شاء الله نشاركها مع خواتاتي. وهنا حباباتي بعد ما تقهويت وكاع، كان الزوج خرج راح لل marché، جاب لي هادو les robes. خواتاتي، انا في الصيف نبغي غير les robes هكا يكونوا خفاف، خاطر راه عندنا واحد الحمان ما تامنوش لسانكم، بزاف بزاف الحمان. هيا كيما راكم تشوفوا هنايا جاب لي هادو les robes، وحده في ال vert وحده في البيج. كيما شفتوها جايين بزاف خفاف، ال tissu تاعهم شباب وخفاف وشابين في لبستهم. جاب لي هنايا غير les couleurs différentes كيما راكم تشوفوا فيهم، خاطر انا ورالي غير في la cam وقلت له جيبهم. عجبوني، لقى واحد باكستاني يبيع فيهم، قال لي نجيبهم له، قلت له جيبهم. غير هادو les couleurs اللي عجبوني الصراحة. وتاني ما كانش معول باش يشري، باش ما كانش معول زعما كون رحت معاه، غير من شافهم وراهم لي قلت له هيا جيبهم. وزاد جاب معاه هادو المشتريات اللي كانوا خاصين خواتاتي، خفاف ظراف. راكم عارفين رانا كل يوم نشرو خواتاتي، والمشتريات كاع ما يكملوش، كوزينه كل يوم خاص كل يوم، صدقوني كل يوم نشرو. على بالي بلي نتوما تاني راكم كيما هكا، كيما يقول لك الدار غوله. كيما هنايا كانت خاصتني القهوة، كان خاصني البيض، شريت السلاطه. وهنا هادو تاني زدوره تاع الدجاج كان جابهم تاني كيما راكم تشوفوا. انا الصراحة نبغي الزدر كتر من les cuisses، نبغي كيما هكا. كان خاص الخبز تاني شرا. هادوك هما المشتريات. انا فت مباشرة رحت، خاطر هادي مع الصباح رحت direct درت الفطور، وخرته من الطريق. هنايا كنت طيبت هذاك الزدر تاع الدجاج في la sauce، من بعد نشارك معكم الوصفة وبالمرقه. ومن بعد فتت هذاك الدجاج وقليت معاه البطاطا وهذيك المرقه تاعو خواتاتي، اللي كنت طيبتها بالبصل وكاع، صفيتها وخدمت بها البيشاميل ودرت فيها ال fromage râpé من الفوق. شوفوا تجي واحد البنه ولا اروع. تما ما راكم عارفين الصباح واحد ما يقعدش وكاع ما قعدتش باش نصور معاكم الوصفة بالتفصيل. تما كنت ندير في ال ménage وندير في الفطور في نفس الوقت، ما قدنيش الوقت باش نشد التليفون ونصور. وهنا خواتاتي هذه هي الكاطه تاعنا، جات ولا اروع. وغسلت الماعين وحطينا ريسانا شوية، ومن بعد كي نضنا تقهوينا. كنت دايرة هذيك الكيكه قلت لكم تاع الملاعق بزاف بنينه، تقهوينا بها. ومع العشية هنا خرجنا خواتاتي. شوفوا هذه البلاصة راحة نفسية بزاف بزاف شابه، عند البحر خواتاتي، هنايا عند ال port وحداهم البحر ولا اروع. هنايا صورت لكم غير هكا جولة خفيفة فيها. احنا هكا من نتضايقوا كاع نجو نقعدوا فيها انا والزوج، بزاف بزاف شابه و calme وفيها البرود خواتاتي. مع الحمان راه عندنا وكاع هذه البلاصة فيها واحد البرد الحلم، ما تامنوش ريسانكم. وشوية هكا تشوفوا الناس وكاع شوية ال moral يطلع والنفسية تتبدل. Surtout انا كي نكون متضايقة وكاع نبغي نقابل غير البحر، خواتاتي غير هو اللي طلع لي ال moral. كيما راكم تشوفوا هنايا صورت لكم هكا كاع جولة فيه، و en même temps دايرين هكا jeu تاع الدراري اللي يكون عندها الدراري كاع تخلي ولادها يلعبوا، ومنها راهي مجمعة مقابلتهم والهواء يضرب فيها ولا اروع. بلاصة بزاف بزاف شابه كيما راكم تشوفوا فيها. قلت لكم هذا ال port ووحده من ماشي بعيد بزاف، نقدموا شوية نلقاو البحر. حنا نبغوا هذه البلاصة مرات نجو نقعدوا فيها، مرات نروحوا نقعدوا نقابلوا البحر كل خطره وكيفه. كيما شفتوا هنايا هذه بلاصة شغل مشهورة بزاف في فرنسا، في بلاصة في فرنسا اللي راني نسكن فيها، جي هذه البلاصة المشهورة في هذه البلاد. قلت لكم هنا جمعنا، وكأن الزوج كي يكون في الدار الهضرة تسمط عليه، من يخرج يجي يبغي الجماعة ويبغي الهضرة. نتوما كيما انا مانيش عارفه هو غير من يخرج برا هكا نجمعو تبان له الهضرة ويبان له les sujets يهدر فيهم، بصح كي يكون في الدار ما نناقشوش بزاف المواضيع كيما يقول لك. هيا وهنا خواتاتي جمعنا شعال كنت جمعنا حتى شبعنا، ومن بعديها بردنا غاية الحال وجينا مولين للدار. وكان عندي قلت لكم كانت شاريه هذوك الزدوره تاع الدجاج، mariné الزدر تاع الدجاج خواتاتي باش نتعشاو به. تما درت عشاء خفيف ظريف، كنت مارينيته قبل ما نخرج الصباح من جابهم لي هكا باش كي ندخل نصيبهم واجدين. راكم عارفين هنا قطعت الدجاج مربعات، درت فيه الثوم، درت فيه الفلفل الكحل، شوية تاع الكركم، درت اسكنجبير، ديروا التوابل تاع الدجاج وديروا الملح خواتاتي. هادو هما، وندير فيه زوج مغارف ولا 3 تاع الزيت ونخليهم ونخليه يتمارينا. ومن بعد درته في les brochettes. وهنايا شويته تبغوا تشوفوه في الطاجين، اشوه في الطاجين خواتاتي. وهنا تاني كنت حضرت هذا الروز رافقته بيه، قلت لكم درت حشا خفيف ظريف كيما شفتوا. من دخلت من برا بالخف وجدته، درت غير هذاك الروز وقليت معاه مقلة تاع بطاطا ماشي بزاف، درت سلاطه ودرت هذاك الدجاج شويته خواتاتي، جا ولا اروع. غليت هنايا تاني معاه البيض، الزوج قال لي غلي معاه البيض وشوية تاع العنب، والحمد لله على نعمه الله. هذا هو كان عشانا خواتاتي كيما راكم تشوفوا خفيف ظريف. وهذيك la sauce درتها من الفوق، كانت عندي تاع البيتزا درتها كامل فوق. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يكون نال اعجابكم خواتاتي، وان شاء الله راني خفيفة ظريفة عليكم. نتمنى ان شاء الله هي تعجبكم قناتي، واللي دخلت عندي جديدة للقناة ما تنساش دير abonner وتفعل الجرس باش هكا كل ما نحط فيديو جديد خواتاتي يوصل لكم. وديروا لي les j'aime وخلوا لي commentaire باش نعرف les vidéos تاوعي راهم يعجبكم. مازال غادي نشارك معكم بزاف les vidéos ان شاء الله.